خاوتي، السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة ولا حب اللوساني ولا أبناء الداي حسين، نتحدث بصفة خاصة ونتحدث بصفة عامة. حنا من الطبقة السفلى، معروفين في اللوساندي، مهمشين من كل النواحي، وكرهنا الوعود الكاذبة والتهميش والترميم. ولا نخاف على ولادنا يمشوا في الطريق، ولا حبيت دوكا تسويسيدي روح تريبولي وريح في bâtiment تموت، يطيح عليك bombe direct. ترميم روحوا بداو منا من تحت وطلعوا، كاين bâtiment اولى بهذو اللي خدمتوهم، روحوا تخدموهم وهنونا، ما نولوش نخافوا كاع عيتين. وكاين ثاني هو شارع طرابلس واسمه كان معروف من الشوارع المعروفة في الجزائر العاصمة، كاع ولاد العاصمة باش تكون في لوساندي فخر كبير باش تكون من أحفاد الداي حسين، تاريخ عظيم خويا أتراك وما شابه ذلك. المفيد ما نخرجش من الموضوع. الفيضانات، عمارة هرشة، خدمونا نضربو، تخدمونا هادو الجوج اللي ربي ضروبات كاع اللي درتوهم. لو كان درتو لنا عفسة خير، درتو لنا مسبح لولادنا، طلعت على ال marché درتو تما لعبة، دوكا الجيران شكاو ما خلاوهمش يلعبوا تما. هذيك نقطة. ثاني نقطة واحدة أخرى نهضروا عليها تخص هذه، في ظرف شهر ماتوا ثلاثة في طريق الموت. شارع طرابلس ولا معروف دوكا بشارع الموت. ماذا بينا حنا مسؤولين اللي رانا نهضروا معاهم واللي راهم قادرين ان شاء الله يعاونوا ويدعموا، ماذا بهم يجوا يشوفوا لنا الحل، خاطر بداو من الفوق، فوق راهي مقيعة تحت الناس تجي passager سي جا من افلو وخلى النفس ديالو، قدر الله ما شاء فعل، ما قلناش حنا، mais الحق يقال، ما سكت على الحق فهو شيء اخرس، وكلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. راكم شاهدين الامه، راكم شاهدين العباد، راكم شاهدين كذا. اما لا، ماذا بكم من سيداتي، ارجو من سيداتكم الموقعه، انتم راكم من شارع طرابلس الذي كان اكبر من شارع معروف في حسين وفي الجزائر بصفه خاصه، وبناها دي حسين، تاريخ حسين دي حسين. ثم نطلب من السلطات العليا، واش يقولوا، تكلم بصفتنا كأحفاد دي حسين والقاطنين فيها، اسمه حسين معروفين الحمد لله، تقصي يعرفونا. واطلب من اقرب اجل ممكن تجوا ترمونا ال bâtiment هذه تاع la gare، هذه ديال الدوش، تاع l'étoile، تاع شارع طرابلس، شارع الموت دوك ولا اسمه. ولا خافوا على ولادنا، خافوا على نسانا، خافوا على هذوك يروحوا يجوزوا، même المواطنين ال passagers اللي عقبوا راهم ثاني ضحايا، ماشي ولاد مساعدين. وبصفه جامع نهضر بصفه جامع مواطنين قاطعين بلديه حسين داي من انهيار بناء، خاصة في طقس هذا الممطر، كي تكون الشتاء يطيح كلش. وإلا جانا مسؤول إن شاء الله، مسؤول يقدر يدعم ولا هنا يجي يساهم ولا كش حسن يجي يتفضل يتقدم. بارك الله فيكم والسلام عليكم والحلقة الجاية.